دابا الاخوان بغيت ندوي لكم على لي لين الا بغيتو تخدموا اي حاجه عندها علاقه بلي لين. خاصك يكون عندك لو ريبرتوار. شنو هو لو ريبرتوار الا بغيت تعرف لو ريبرتوار ديال شي دوسي ولا ديال شي فيشي معين، كتدخل كليكي على هاد الفيشي وكتدخل بروبريوريتي. كتلقاه هنا لا لوكاسيون ديالو. هذا هو لو ريبرتوار الا بغيت انني ندير ان لين، خاص يكون عندي هاد لا لوكاسيون ديال هاد لو فيشي ولا لو ريبرتوار ديالو هو نفسه لو ريبرتوار ديال ان اوتر فيشي. ندير واحد ليكزامبل، ندير هنا نكري واحد لوتر لين باج باغ اكزومبل، باج 1 باغ اكزومبل. لا، ندخل هنا نكتب نوت باد واحد فيهم ونكتب فيه اي حاجه. ملي نكتب فيه اي حاجه اش ندير؟ نسميه مثلا باج 1 بون اش تي ام ال بوين اش تي ام ال، ونحيد هاد ليكستونسيون بوين تي اكس تي، ندير لي سيف ونديرو في الديسكتوب. ندير لي سيف. ملي ندير لي سيف اش ندخل ندير هنا؟ ندخل ندير ايديت ويز نوت باد هو و ميم طون نديرو لهاد لو فيشي هذا ايديت ويز نوت باد. ندخل نهز هاد لو كود هذا اللي عندي هنا، لو كود اللي تيكون ضروري في ان فيشي عندي، خص نحطو هنا ونزيد هاد لابارتي التحتانيه اللي كتكون هنا. اخوان دابا هنا نعاود ثاني ناخد هاد الاش تي ام ال والبودي وناخدهم نخليه هنا واحد ليسباس ونعاود ندير لهم كولي. غادي باش تولي عندي هنا واحد لا فورم ديال لاباج اش تي ام ال. هنا هيد وهنا بودي. دونك هذا هو لو بيت. البودي نكتب فيه لو لين ديالي. لو لين ديالي الا بغيت نكتبو كندير a.h ref وكندير لي ايغال وكنكتب شنو هو الاسم ديال ديك لاباج ديالي. لاباج ديالي هي دي، وكنجي هنا ندير باج دي ووسط وكنسد لو لين ديالي دونك اوتوماتيكمون دابا الا جيت كومبيليت و اكزيكيتيت غادي نلقى لاباج دي. الا كليكيت عليها ما غاديش يديني لاباج دي، يكتب لي هاد لاباج راه ما كايناش. علاش ما كايناش؟ لانه هنا ما خديتش ليكستونسيون ديال لاباج ديالي. غدا خصني ناخدها ليكستونسيون باش كنعرفها. كندخل لبلاصه ديال بروبريوريتي وكنشوف هنا البلاصه هادي فين كنلقى ليكستونسيون. راه حيت كاين بعض لي بيسي ما كيافيشوش ليكستونسيون. ها هي هنا عاد باش غناخد ليكستونسيون ديالي. مني ناخد هاد ليكستونسيون اللي هي .html وهي اي فيشي html كتكون عنده هاد ليكستونسيون هادي، ندير ليها هنا كوبي نكوليها هنا. ومني غنكومبيلي وغنعاود اكزيكيتي اوتوماتيكمون دابا الا كليكيت هنا غادي يصيفطني لهاد لاباج هادي. الا بغيت باش نبينها اكثر يكفي انني نجي هادي ندير لها ثاني هنا كولي ونعاود نحط هاد لو لين لتحت ثاني هنا، ولكن هنا ندير ليه باج وهنا نحيد هاد الباج دي وندير في بلاصتها باج 1. نعاود ثاني نكومبيلي. دونك اوتوماتيكمون ملي غادي نعاود نروفريشي لاباج غادي يعطيني هادي، وهنا غادي يعطيني غادي يعطيني واحد لاباج هنا اللي بغيت نختارها. هي دوزني هنا. دابا الاخوان غادي نشوفوا بغيت نشوف معكم الى هاد القضيه ديال لي ريبرتوار. بغيت غندير دابا مثلا غندير واحد العمليه ديال انني غادي نقلب لو دوسي ديالي. غادي نحط هنا مثلا غادي نسمي واحد الفولدر جديد، دوسي جديد، نسميه مثلا سيت بحال كومسا، ونحط فيه مثلا هادي وندخل ليها ونكليكي عليها نحل نوفيري لو دوسي ديالي. غادي نجي نكليكي على هاد لاباج 1. مني غنكليكي على لاباج 1 ما كتخدمش ليا. بوركو ما كتخدمش ليا؟ لان لاباج 1 ما كايناش في لو ميم ريبرتوار. هاي لقينا هنا دخلنا بريوريتي لاباج 1 هو لو ريبرتوار ديالها. كتزاد هنا سيت حيت حطيتها في واحد الفولدر جديد اللي سميتو سيت. بينما غادي نلقاو مثلا هاد
الا جينا حلينا هاد بي ان، جينا شفنا الفولد، شفنا الدوسي فين كاينه، غنلقاوها كاينه في الديسكتوب، ما كايناش في السيت. سي بور سولا هذاك الشيء علاش ما كتخدمش ليا. الا بغيتهم يخدموا ليا خاص يكون عندهم لو ميم ريبرتوار، دونك خاص نحطهم بجوج في السيت. نجي نحط هاد لاباج هادي في السيت كوم سا. دونك دابا نعاود نرجع ونعاود ندير F5 لاباج، نعاود نكليكي هي غتحل، نعاود نكليكي على هاد لاباج هادي صافي، غادي يوليو يخدموا ليا. علاش ما خدموش ليا قبيله؟ حيت ما عطيتهمش لو ميم ريبرتوار. خص الا بغيتي يخدموا ليا واحد لي دو فيشي ولا واحد لي دو فيشي اش تي ام ال خاص يكونوا بجوج في لو ميم ريبرتوار. بحال مثلا دابا هنا في لو ميم ريبرتوار، اون فوا غنجي مثلا غنشد مثلا وحده فيهم نحيدها من لو ريبرتوار ديالها بحال هنا مثلا ونكليكي، دونك اوتوماتيكمون يكتب لي لاباج ما بقاش خدام. دونك الاخوان انا هنا غادي نعاود نحط هاد، غنعاود نحط هاد لي دو، غنعاود نحط هاد لي دو دوسي في لو ميم فيشي، لو ميم فولدر، لو دوسي. دونك هنا غندخل بروبريوريتي، غادي نقلب غادي نلقى لو ريبرتوار ديالها راه هو كوم لو ريبرتوار ديال الاخر. دابا انا بغيت دابا نحط واحد ليماج. كيفاش غنحط واحد ليماج؟ اشنو خصني ندير؟ خصني نجي مثلا اي ايماج، مثلا هنا غنستعمل مثلا هاد ليماج هادي كوم سا. هاد ليماج دي هادي بغيت نستخدمها في الفيشي ديالي اللي هو باج 1 باغ اكزومبل. هنا اش غندير ليه؟ غادي نحلو بنوت باد، ايديت ويز نوت باد، ونجي هنا نخدم هاد ليماج ديالي الفوق، ندير ايميج. الا بغيت نخدم لو كود ديال ليماج كندير ايميج سورس، وكندير سميت هذيك ليماج، سميت هذيك ليماج 2a بوين 2a بوين png. نجيو نكومبيليو وندخلو لاباج 1 ديالي. دونك هنا غنلقى التصويره ديالي الدافت. اول حاجه اللي بغيت نوصيكم بها الاخوان، ما تنسوش بان ديك ليماج ديالكم خاص تحطوا تكون بعدا اول حاجه في لو ميم دوسي، وتحطوا ليكستونسيون ديالها. كيفاش تعرفوها؟ تدخلوا للبروبريوريتي اللي هي هادي، وتشوفوا تشوفوا ليكستونسيون ديالها هنا بوين بي ان جي. الا ما زيدتوش ليكستونسيون حطيتوها ما تخدمش ليكم. ضروري ما تحطوا ليكستونسيون. انا حتى هذا مشكل كيواجهوا بزاف الناس، ما تيحطوش ليكستونسيون وكيقول لك علاش ما خدماتش. ليكستونسيون يكونوا في لو ميم دوسي. انا دابا اش غندير؟ دابا غادي نشد هاد ليماج هادي، عوض ما نخليها في لو ميم دوسي غنبدلها لو دوسي ديالها. ملي كنبدلها من لو دوسي نحيدها من لو دوسي ديالها، اوتوماتيكمون لو ريبرتوار ديالهم راه عاوتاني تبدل. مني دابا غادي ندير ريفريش لاباج ديالي، كتشوفوا بان ليماج ما طلعش ليا. علاش ما طلعش ليا؟ لان حيت مابقاش في لو دوسي ديالها. نقادها في نرشدها لو دوسي ديالها، اوتوماتيكمون ليماج ديالي غادي تعاود ترجع. دونك هذه هي الطريقه اللي خصني ندير. ليماج رجعات كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي ندير البروبليم الثاني اللي كيوقع ثاني. بعد نوبات الناس ما كيكتبوش ليكستونسيون، ليماج ما كتبقاش. غادي نحيدو ليكستونسيون، اوتوماتيكمون ليماج مشات. ما خصكش تكتب سميه ليماج، خاصك تكتب سميه ليماج وتزيد عليها ليكستونسيون. هذا راه هو البروبليم علاش ليماج بعد نوبات ما كتطلعش. دونك راه هي طلعت. نورمال عاديه. بالنسبه لدابا اش غنديرو؟ غادي نخدمو، غنديرو لي زوديو. غنديرو لي زوديو. قبل ما ندير لي زوديو اول حاجه نشوف شي اوديو ناجوتي عندي. غنديرو لي زوديو لي فيديو تاعهم ان شاء الله. اييه كوبي. هنا ندير ليه بيست، كولي ولا بيست. دونك ملي نحطو في هاد لو ريبرتوار هذا غادي يخدم ليا، ولكن خاص ضروري يكون هنا.
كاين هنا واحد البروبليم، هاد هاد الاوديو ما خدامش فيه 0 كيلو اوكتي كيلو بايت. زوديو اي لي فيديو لي زوديو اي لي فيديو على بروشين فيديو ان شاء الله ونكملوهم.